خلاك تضربه في الكافيه. انت بتفهم؟ بقول لك كنت هضربه، ما ضربتوش. ايوه يعني هو عمل ايه اصلا عشان تضربه؟ روح اساله. كفايه اسئله غبيه عليه والنبي. يا ابني احترم نفسك بقى، بس اللي انت بتقوله ده مش كفايه انك دخلت ابوك في الحوار ده؟ هو اللي دخل نفسه. وانت طالما لقيت الحاجه والواد بتاعها ما كلمتنيش ليه؟ ولا كنت كلمت البوليس؟ ولا كان هيعملوا اي حاجه. كلمت الزفت ده وقال لي هاجي معاك. طب ما هو كلمك، ما روحتش معاه ليه؟ كان مع الزفت اللي مش جاي من وراه غير بلاوي. ولا احترم نفسك واتكلم عليها كويس، ما اسمهاش زفته. لا زفته وبراحتي، وخليك كده ماشي وراها زي الدلدول لحد ما تلبسك مصيبه. انت عايز تتربى من الاول وجديد؟ احترم نفسك. بس بقى انتوا الاثنين ضربني عشان واحده. بس بقى انت دلدول يلا. احترم نفسك. بس بقى انتوا الاثنين بس بدر اخوك عشان واحده. يا ابني عيب عليك يا حبيبي. يا ابني عيب عليك يا ابني. يا ابني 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 انت فاكر نفسك عيب يا ابني. اتكلم عليك كويس يا ابني. ده زوري يا ابني. انا ما بقتش عيب. اسمع والله انت ما بقتش عيب. انت ما بقتش عيب. انت ما بقتش قلت له يا حبيبي كمل وانا كمان هكمل. يلا كمل اتفضل. يلا حبيبي يلا. عملته زي بابا. انا طلع عيني هو بخش هرجعه. بلطجه مش دي اللغه اللي بتفهموها؟ خلاص انا بعمل زيكم. انا بقيت بلطجي زيكم عشان ترتاح. وانا جايب كل ده بفلوسي. انا حر بقى اكسره اقطعه اعمل اي حاجه. انا حر اعمل اللي عايزه. ايه ده يا بابا؟ بس انت زيك زيهم كلكم زفت. لا نفع فيكم محبة ولا صحوبية ولا أي ليلة على دماغكم. يا حسن بتزعق ليه؟ في إيه؟ يلا يلا على وضعكم كلكم. يلا هو ده الحل يعني؟ ما تناقشنيش. غوروا كلكم. جاتكم الأقرب فيكم وفي عشتكم. ماليش من قروة يا ماما. لو لاقي عندك خاطر أو ماليش، هي بجد ملهاش أي ذنب. تصبحي على خير. عارفه انك صاحيه وسامعاني. كان نفسي ادخل اقولك ما تزعليش مني انا اسفه، بس بجد المره دي مش عارفه اعمل كده. مش عشان ما بعرفش اتاسف زي ما انتي بتقولي عليا، بس عشان انا زعلانه عليكي يا كبرتي. انا كمان كنت كبيره البيت. خالك لما كان بيعمل حاجه غلط كنت دايما داري عليه واكدب. امي الله يرحمها كانت تقولي انت ما بتحبيش اخوكي. قولها انا يا ماما. تقولي اه. الحب والكذب ما يجتمعوش ابدا يا نادية، ولا بين الاخوات ولا بين الحبايب، لان كل ما يكون عاوز يتاكد انك بتحبيه هيطلب منك تكذبي علشانه. كل ما تحبيه اكتر كل ما الكدبة الصغيرة هتكبر مع حبك ليه. بغض النظر عن اللي هعمله مع اختك، بس اللي مفرحني انها بتحبك. فضحت الكذب عشان بتحبك. اروى انا عاوزاكي زيي، عشان لو في يوم حصل لي حاجة انت اللي تعرفي تربي اخواتك. Hadi.
الشارع عليك. ليش كده؟ أنا آسفة، ما تزعليش مني.